بزاف ديال المرات كنت شاركت معكم بزاف ديال المنتوجات اللي هي كتساعد على تخسيس الوزن وانقاص الوزن، بخصوص منطقة البطن. منطقة البطن اللي معروفة انها منطقة اللي صعيبة بزاف في التخسيس، وان الدهون اللي فيها ما كتحرقش بسرعة. علاش؟ لان منطقة البطن السفليه بالخصوص كتبقى الدهون، هذيك المنطقة كتكون باردة دائما. وبزاف الناس كياخذوا يعني شي طرق اللي خاطئه بزاف، مثلا كيستعملوا السلوفان مثلا، او شي كريمة اللي ما كتكونش فعاله، وكتقول لك هذه المنطقة ما ضعفتش لينا، يعني خاصها شي حاجة اللي تكون قوية او شي حاجة اللي تعطي مفعول. اليوم جيت نشارك معكم واحد الفيديو بسيط، وفيديو ما غاديش نطول عليكم بزاف. المهم واحد المنتوج اللي انا مجرباه وكنديرو دائما، وبشهاده بزاف ديال البنات صديقات ديالي اللي كيشوفوني انني كنستعمله مع ممارسة الرياضة، ضروري من ممارسة الرياضة. ومع ذلك هذا المنتوج راه صراحة زوين بزاف. انا كنشارك معكم المنتوجات اللي زوينة وكتعطي افاده، اللي كنجربها وما كتعطيش نتيجة ما كنشاركهاش معكم. والمهم هو الطريقة ديال الاستعمال ديال هذا المنتج، واخا مكتوب هنا في العلبة يعني الطريقة ديال الاستخدام ديالو. غنوريكم واحد الاضافة وواحد السر من الاسرار باش يعطيكم نتيجة اللي زوينة بزاف ونتيجة اللي فعاله وغادي تنفعكم بزاف. هذا المنتوج هو عبارة عن كريم كندهنوا به المناطق المراد تخسيسها، المنطقة اللي بغينا نضعفوها كندهنوه بها. صراحة المنتوج زوين بزاف وكيعطي نتائج، ولكن مع المداومة. يعني علبة واحدة وكتبداي في العلبة الثانية كتبداي تشوفي الفرق كما قلت لكم. وبالنسبة للاخوات يعني الصيف كيبغي يلبسوا حويجات ديال الصيف، تبغي تلبسي كسيوات، تلبسي اي حاجة، سراول، يعني الوقت ديال الصيف والبحر الناس كتبغي تخرج وتستمتع، يعني ما فيها باس الواحد يشوف شي نتائج اللي زوينة ومرضيه في فصل الصيف. يعني الواحد كيستعد من الوقت ديال الشهور ديال البرد كاملين باش كيلقى واحد النتيجة زوينة في فترة ديال الصيف. الانسان كيبغي يخرج، كيبغي يلبس حويجات اللي يكونوا زوينين انيقين، ويبغي يكون يعني واجد كما كنقولوا استعداد للصيف. بلا ما نطول عليكم بزاف، هذا المنتج غني عن التعريف عند الناس، يقدروا يعني البعض كيستعملوه قليل ولكن الاغلبية ما كيعرفوش. وفيه حتى المنتج الاصلي وفيه حتى المنتج اللي كيكون ماشي اصلي، يعني ردوا البال باش تاخذوا النوعية المزيانه اللي غادي تساعدكم انكم تنقصوا الوزن. هذا المنتوج هو هذا كما كتشوفوا هنا، راه كما قلت لكم راه هنا original، يعني الاصلي هو هذا المنتج. عبارة عن كريم بالزنجبيل والفلفل الحار كما كتشوفوا معنا. انا غادي نوريكم انا غنكبر لكم الصورة، كنعتذر لاني غلطت في شي كلمة، ما كنديرش المونتاج، يعني كنصور لكم مباشرة ونشارك معكم الفيديو كما كتشوفوا. انا غادي نصور لكم كلشي قدامكم، ضروري من الاصلي. الزنجبيل كما كنعرفوا حارق للدهون، الفلفل الاحمر الحار ماشي الحلو، يعني كيساعد على حرق الدهون بواحد الشكل اللي رهيب وعجيب صراحة. كما كنقول لكم دائما كنشارك معكم الحوايج اللي هي يعني مضمونه ومجربه، اللي ما مجرباش كما كتشوفوا ضروري يكون الاصلي، راه كيعطي واحد النتيجة اللي زوينة بزاف، كيضعف بشكل يعني كبير بالنسبة للدهون المتراكمة في اسفل البطن بالخصوص، وفي الذراعين، البلاصة اللي يعني كتحتاجوا انكم تنحفوها كتدهنوا من هذا الكريم كما كتشوفوا. انا غادي نحاول نشارك معكم هنا، راه مكتوبة طريقه ديال الاستعمال والمنتجات. هانتوما غادي تشوفوا معايا هنايا حتى الخصوصيات، يعني لاش كيصلح. هانتوما كما كتشوفوا اللي مكافحة السيلوليت، شتيها حتى الكرش، التهاب نسيج الخلوي لمساعدة الجسم على التخلص من الدهون الزائدة، لتحرير الجسم من الأحماض الدهنية، لشد الجلد المترهل وتزيين صورة الجلد. حتى دوك الترهلات اللي كيكونوا عندنا في الجلد ديالنا حتى هي كيقضي عليها كما كتشوفوا. هذا هو الكريم ديالنا، منتج اصلي، تاخذوا الاصلي يعني ردوا البال. وبالنسبة للثمن ديالو راه ثمن مناسب. انا ما كنشاركش معكم الحوايج الغالية اللي ما يقدروش بزاف ديال الاخوات انهم يستعملوها، كنشارك معكم الحوايج اللي هي كيكون الثمن ديالها مزيان، الثمن اللي كيكون مقدور ديال كلشي، انه l'original كما كتشوفوها هو bio كما كتشوفوا. انا خليت لكم حتى ال boîte باش تعرفوها. ها هي العلبة حتى هي ديالو كما كتشوفوها من الداخل باش تشوفوا كلشي وتعرفوا راه bio مكتوبة فيه ومطبوعه فيه كله، العلبة كلها. ها انتم كما كتشوفوا bio مطبوعة فيه، هذا هو المنتج الاصلي، العلبة كلها مطبوع فيها bio هو هذا. وهذه هي العلبة راه كتكون مسدودة كما كتشوفوا كلها. انا غادي نشارك معكم هو هذا، ها هو من خلاصه الفلفل الاحمر الحار والسكينجبير هو هذا. انا غادي نفتح البواطه وغنوريكم الشكل ديالو كيفاش داير من الداخل. هذا هو المنتج كما كتشوفوا معايا. انا غادي نحل لكم وتشوفوا التركيبة ديالو كيفاش دايرة. هذا علبة وحده انا راني بديتها، هذه علبة ثانية يلاه بديتها. هانتوما كتشوفوا القوام ديالو كيفاش داير. انا غنطبقوا على الايد ديال بنتي وغادي تشوفوه. دهني منه. هانتوما كتشوفوا القوام ديالو بسرعة كيتشربوا الجلد وكيحيد حتى دوك الترهلات اللي كيكونوا في الجسم ديالنا الانسان. هانتوما كتشوفوا كيعطي واحد اللمعان، والرائحه فيه ريحه زوينة بزاف ما شاء الله، فيه ريحه ديال سكينجبير وديال الفلفل الحار كما كتشوفوا. كديروا واحد المساج دائري، ديري الحركات دائريه بحال ما هكا. غادي نبقاو ندهنوا بحال ما هكايا حتى كيدخل هذاك الكريم وهذا الجيل كيدخل الجلد ديالنا بخصوص منطقة البطن. كندهنوه مزيان ومن بعد كناخذوا واحد السلوفان وكندوروا على المنطقة، مثلا المنطقة السفليه. من بعد ما كندهنوا بواحد شوية ديال الخل، خل تفاح الا كان متوفر من الاحسن ندهنوا به هو الاول ديك المنطقة اللي باغيين يعني نضعفوها. ومن بعد عاد كندهنوا شوية من هذا الكريم وكنديروا واحد السلوفان نخليوه تقريبا واحد ساعة. ومن الاحسن يعني بالنساء مثلا اللي ما غاديش يمشيو يزاولوا الرياضة او يمشيو la salle ولا شي حاجة، كما قلت لكم ندهنوا هذيك المنطقة بشوية ديال الخل التفاح الا كان عندنا متوفر احسن، ما كانش واخا نديروا غير الخل العادي، ولكن من الاحسن خل التفاح. ومن بعدها كنخليوه حتى كينشف وندهنوا هاد الجيل، ندهنوه مزيان على البطن بحركات دائريه حتى كنحسوا بديك المنطقة ولات سخونة، وكنلويو هذاك السلوفان وكنمشيو نزاولوا الاشغال ديال البيت بطريقة عادية. كنشقاو وكنحاولوا نسخنوا وكنعرقوه، هو كيعطي المفعول بهذه الطريقة. ضروري ما الانسان يديرو ويتحرك، ماشي الواحد يديرو انه باغي ينعس ولا باغي يرتاح ويديرو يقول لك ما عطانيش نتيجة. كنتمنى ما نكونش طولت عليكم الفيديو بزاف، وحاولت نشارك معكم اي حاجة كنجربها وكتعطي مفعول كنحاول نجربها معكم. بالنسبة للاخوات اللي كنخلاو ليا في بزاف ديال الفيديوهات ديال تخسيس الوزن، هذا منتج زوين كنت باغا نشاركو معكم، ونتمنى ما تنساونيش من les likes ديالكم والتعاليق ديالكم زوينة وال partage مع العائلة والاصدقاء. وشكرا لكم، فيديو جديد ان شاء الله.